بارك الله، اللهم بارك. خبز نتاع المقلة رقايق. انا هرست وحده، ها هي وحيده، انا هرستها كلينا بها، هي ما شاء الله غير رقيق. الخبز د المقله، خبز د المقله، المقله المقله على تاي، اللهم يبارك. وكاس اخرى هو هذا راني عمرتو، هذا فيه السكر وهذا البريريد الصغير المسوس، اللهم بارك. راني كندير هنايا العقاد القفطان ديالي التكشيطه، كنبتو لها العقاد. غادي دابا نصورها لكم، باقي لي عاد واحد المرصه شوية باش نكملها، ندير ليها العقد ديالها، اللهم بارك. هاني في المطبخ ديالي تماك راني ندير العقاد والخبز كلشي عندي هنايا. غادي نوريكم دابا التكشيطه. ها التكشيطه ها هي منا كاملة، عمرتها حتى لتحت، هي تشوفوها، هي حتى لتحت، هي منا ومن طالعه معاها عاود مع الفتحة الاخرى، هي وصلت هنا صافي. وقف ليا العقيق هنا، باقي لي هاد ال morceau هنا، ها هو تاني حد هنايا اللي باقي تحت التكشيطه، ها هي يدين ها هما راهم عاد ما معمرين حتى هما، ودايره لهم العقيق ها هو الطرف الطرف، ومنا دايرة دريسات بالاخر بالعقيق حتى هو رقيق مقري. سوا منين جبت العقيق الاول جبت واحد 20 درهم، هي خرجت لي صفرا شوية، هي نقري وهي كتعطي بالصوريه. هذه اللي خرجت لي بيضة بزاف، خرجت زوينة. ايوا المهم هي هذه، والعنق ديالها ها هو غير صغير، حتى هو دايرة له العقيق، حتى هو دايرة له الحجيرات، هي والتكشيطه ديالنا ها هي موجودة. بنتي اللي غتنبتها ماشي انا غير خيطتها، بنتي راه تنبت.